اللهم لك الحمد كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد اذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال اهل النار. اللهم اجرنا واجر والدينا من النار، اللهم اجرنا واجر والدينا من النار، اللهم تقبل منا الصيام والقيام.